مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على. هنا الحاجة الاولى عندي البطاطا كيما هكا مقطعه قطع صغيرة، زوج بطاطات moyennes قطعتهم قشرتهم قطعتهم قطع صغيرة كيما هكا. نسخن الزيت ونديرهم يتقلاو. اذا نغطي عليها كيما هكا لانه ما كثرتش الزيت النباتية ولا الزيت اللي نقليو بها ما كثرتش، لذلك غطيت عليها نخليها تقلى ونكملو. هنا كيما شفتوا كيبدا يدخلها الطياب. هنايا قطعت عندي هنايا بصل، هنايا من الاحسن يكون البصل هذاك الابيض، حبه صغيرة. اذا غادي نضيفها للبطاطا، اذا نضيفوها للبطاطا بهذا الشكل ونخليو البطاطا والبصله تزيد تكمل القليان نتاعها، يعني يتقلاو مع بعض. voilà اذا نضغط عليهم ونخليهم يتقلاو مع بعض. هنا بعد ما طابت لي البطاطا تاعي والبصله، طبعا انا درت كمية قليله كما قلت لكم، بطاطا تكون moyenne، زوج حبات moyennes صغار. هنا لا زوج فلفلات حتى هما يكونوا moyennes، قطعتهم كيما هكا قطع صغيرة. في نفس الزيت اللي قليت فيها البطاطا والبصله ماشي نحط الفلفل تاعي حتى هي تنقلى. هنا برك نزيدو الملح voilà كيما هكا ونغطي عليهم حتى هما، نخلط ونغطي عليهم نخليهم يتقلاو. هنايا وجدت كل شيء فيما يخص الحشوه نتاعي، دوك نولي ليها. هنايا عندي زوج بيضات نزيدو لها، نضيفو لها كاس حليب. هنايا الكاس هذا نتاع اتاي ولا راني نعبر به اللي يرفد 100 غرام، voilà هذا هو. ونزيد نص وحده، تنضيفت الكاس الاول، نزيدو نضيف نصف كاس toujours بالكاس هذا، الكاس هذا تاع اتاي voilà. ونضيف الفرينة نتاعي toujours بالكاس تاع اتاي هذه. اذا نضيف بسم الله، نزيد نضيف عليهم الملح طبعا حسب الرغبة، شوية فلفل اسود، ونضيف ملعقة صغيرة ممسوحة من خميره الحلويات. voilà نحرك كل شيء. شوفوا هنايا معايا اذا حطيت كل شيء اذا ونخلطو. هنايا شوفوا بعد ما خلطتها نخلطها بال bras mixeur باش بالخف يعني هذيك الفرينة تدخل لي في باقي المكونات. اذا واش خص الان؟ نحط لها شوية معدنوس، ها هو معدنوس قطعته قطع صغيرة، نحطه كيما هكا. اذا ونخلط كيما هكا القوام نتاع الخليط نتاعنا يجي كيما هكا. اذا هنا ها هما les moules تاعي كنت دهنتهم بالزيت والفرينه كيما هكا. voilà هادو هما les moules تاعي. الان غادي نبدي نحط فيهم في البطاطا والبصله تاعنا، الفلفل من الفوق، عندي الفرماج، عندي ال thon، عندي هنا الزيتون effilé خضر، وعندي هنا زيتون كحل كنت قطعته كيما هكا، هذا زيتون كحل قطعته بهذا الشكل، وهذا ال thon voilà، وهذا ال fromage râpé. اذا غادي نبدي نحط معاكم. اذا الحاجة الاولى نبدي نحط هنايا البطاطا، نفوت عليهم كامل 4. نا c'est bon كما قلت لكم جاتني 9 تاع الحبات، زدت هذيك التاسعة. هنا الفلفل اللي عندها الفلفل الاحمر يزيد الاحمر ولا الالوان، عندكم الصفر الاحمر ديروا كاع، انا عندي غير ال vert هنايا درت ال vert. اذا نحطها هكا من الفوق الفلفل نفوت عليها، نحط ساير داير اذا ونحط كيما هكا، نحط فيهم ال thon كيما راهم. اذا غادي نضيف نخلط هنايا، نعاود نخلطو اذا ونضيف بسم الله. هادو غادي الان نزيد لهم fromage، voilà نزيدو لهم ال fromage. هنا الفرماج اختياري، تقدروا ديروه كما تقدروا ما ديروش، تقدروا تستغناو على الفرماج وما ديروش كامل الفرماج. اذا ونحطهم في ال four يطيبوا عادي جدا. اذا وكان هذا هو الشكل نتاع. Les quiches نتاعنا اللي يجيو بالسائل، يجيو بنان خفاف. نتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب نتاعكم. برك هنا دوك نحل لكم وحده باش تشوفوهم كيفاش يجيو من الداخل، يجيو رائعين خفاف ابنان. انا كنت زينتهم هنايا بشوية نتاع حشاوش من فوقه، لكم الاختيار في التزيين، لكن المهم الشكل نتاعهم يجي رائع، والبنه ما يشقاش نحكي لكم على البنه، يجيو رائعين بزاف بزاف. اذا غادي نفتح معكم حبه باش تشوفوها. اذا غادي نفتح معكم حبيبه برك باش تشوفوا هنا كيفاش تجي دايرة من الداخل. بسم الله، شوفوا معايا هنايا، شوفوا كيفاش تجي، شفتوا كيفاش تجي دايرة، تجي رائعة. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب نتاعكم، وني متاكدة الا جربتوها ردوا عليا في les commentaires. والى وصفات اخرى، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع الف الف سلامه.